مرحبا بكم في واسو. Just be from space. I just be from space. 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 I just be from space. Space. بسم الله وعلى بركة الله. اليوم الوجهة تاعنا راح تكون مدينة ألف قبة وقبة واد سوف. طريق طويلة نوعا ما. هنا حبسنا باش نشريو لاتاي أو الشاي الصحراوي ونكملوا طريقنا. بسم الله ما شاء الله، لاتاي ربي يبارك. هنا نكملوا طريقنا لواد سوف، يعني الطريق طويلة شوية والله يبارك. بصح الطريق مليحة معدولة مسقمة. امشي برك طريق الصحراء. كاين ناس بزاف تسأل واش هو هذاك الهرم الصغير. نعم ايه هرم، هذاك هرم يسموه القميرة. القميرة هذه واش هي؟ هذه مبني بالحجارة، طوب يستدلوا بها الناس في الطريق. نصور جمل، شتي. بالنسبة للناس اللي جات زيارة لمدينة الوادي يلاحظوا حاجة، الطريق أنه طويلة صح، بصح كلها مناطق عمرانية، يعني كل ما تخرج من منطقة عمرانية تلقى منطقة عمرانية أخرى، وهذا اللي يخلي المسافر ما يملش من الطريق. وهنا لحقنا لمدينة واد سوف. هذه هي الدخلة تاعها، الرمبة الكبيرة أو ما تسمى هنا يسموها ساحة الشباب. هنايا تقدر تولي à gauche تروح لسوق ليبيا، ولا تكمل direct تروح لسوق دبي وكذا. هنا هاي من الفوق، هاي على droite تاعنا، هاو السوق، العشاش ودبي. رانا في قلب واد سوف. شوفوا معايا المنظر هذا من الفوق، هايل هايل ما شاء الله ما شاء الله. يا كاملة بالزين يا المسمية يا بنيت الأرجون رن جبني خيالي. مادامنا رانا في واد سوف لازمنا نروحو نزورو المتحف تاع الولاية، متحف سوف. شوف نصك. لا لا هكاك. هذه اللي جابوه وحطوه فما من شمال ولا من جنوب ولا كذا، ما عادش يشوف الضوء، ما عادش يشوف الضوء نهائيا خلاص حتى وين يموت. لا ما كان وقت فرنسا وكانت نفس الاساليب. دركا هذا النهر تروح له غير بالكاتكات ولا ما كاش طريق فما معروف يروح يباتوا فيه سهريات دركا ولا يسهروا فما، هو كان حبس الطريقة هذه. مريقلة وماشية كبيرة. هنا كملنا خرجنا من المتحف، نروحوا نضربوا جولة في سوق الوادي. ها؟ هنا على جيت منه. حق وقت الغداء يا جماعة، نروحو نجربو طرا الشواط السوفي، الأكلة المشهورة في واد سوف. هذا راكم تشوفوا فيه راهو لحم الجمل. الشواط السوفي معروف باللحم الجمل، معاه الفريت ويديروا معاه الاخرين الطماطم الفلفل، ما نساوش الكمون الاخضر اللي هو الاساس في هذه الاكلة. بلا ما ننساو هنا الفرماج اختياري، اللي يحب يزيد يدير معاها الفرماج او يدير، اللي ما يحبش ما كان له، ماشي شرط. عندك صحن jetable؟ لا، jetable ما عنديش، لا. ايوه. هنا الشواط تاعنا راهو واجد، نروحو نذوقوه ونقول لكم يعني ما شاء الله، parce que حاجة بالنسبة للسعر تاعو 13000، معمر لحم. الناس اللي jamais كلات اللحم جمل ننصحكم ما كان لاه تكثروا منه، parce que اللحم تاع الجمل هو يجي déjà هو اصلا قاوي، ماهوش كيما الانواع تاع اللحوم الاخرى. كلوا غير ساندويتش كي توالفوا به، هذاك الساعة تقدروا تزيدوا تاكلوا مرتين وثلاث ثلاثة وكذا. المهم التقويم تاعنا يكون 10 على 10، ساندويتش ما شاء الله و prix هايل. هنا نكملوا الغداء تاعنا، نروحو نحوسو في الغزال الذهبي. هذا الغزال الذهبي أكبر منتجع سياحي في صحراء الجزائر، بالضبط واد سوف. هذا يسموه قبل القصر الضاوية، كما معروف في واد سوف يعرفوه باسم قصر الضاوية. نروحو ندورو فيه ونعملو جولة فيه ونشوفو طرا ونعطولو التقييم تاعو. Dreaming, dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? نهضر كامل الداخل، التقييم تاعو 10 على 10، هايل هايل هايل. بالنسبة أنك تتوقع أنه كاينة حاجة كيما هذه في الصحراء، واش راح نقول؟ بالنسبة للأماكن الترفيه والتسلية، عندك وين تدي ولادك هنا في واد سوف، كاين ما شاء الله، كاين بزاف، منهم هذه حديقة قوري، هذه تقدر تدي ولادك يلعبوا يتفرهدوا. تنسى jamais، مستحيل انك تجي لواد سوف وما تروحش تلعب في الرمال تاع الصحراء. تدي الاولاد يلعبوا شويه، تلعب انت، تنقز، تلعب، تستمتع بغروب الشمس. Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? كملنا التحويسه تاعنا. اليوم رانا معروضين على مردومه. المردومه هذه تقدر ديرها باللحم تاع العجل، باللحم تاع الخروف، باللحم تاع الدجاج. L'essentiel المردومه كامل نديروها في وسط الرمل، يعني تستردم، يعني هذا هو المقصود تاعها المردومه، يعني تستردم في الرمل. ما نقدروش على النار هذوك. بسم الله. 10 من 20. يأس لا يأس، قد ما شكينا قلنا. شوية هزة تخلي قلنا الحوايج قال الاخر. الدجاج يطيب. الدجاج يطيب حتى بالبقرة أو تفتت. حرق. هاي اطلع، ايش كانت برا. يبدا كل. الله فيك. وهنا لحقنا لاخر الفيديو، ان شاء الله ينال اعجابكم. ما تنسوش تحطوا لي j'aime و commentaire، والسلام عليكم.